السلام عليكم مشاهدينا الكرام، كنرحب بكم من جديد في فيديو جديد. وقبل ما نبدا بغيتك تشترك في القناه وتفعل الجرس باش توصل باي حاجه جديده لحظه بلحظه. وما تنساش كذلك ان هذا الفيديو تبارطاجيه مع اصحابك، مع الاهل، مع الاحباب، مع اي واحد باش توصلوا هذه المعلومه المهمه جدا. وعلى بركه الله نبدا. اللهم صل على سيدنا محمد عليه افضل الصلاه والسلام. السؤال اللي كيسولوني بزاف ديال الناس: عبد الجليل، واش ممكن اننا نسافروا عن طريق التران؟ واش ممكن اننا نمشوا في التران؟ واش ممكن اننا نسافروا في القطارات؟ الجواب اللي جبت لكم اليوم ممكن انك تسافر عن طريق المحطات القطارية. يعني ممكن انك تمشي عن طريق التران وتسافر. ولكن قبل ما تكمل الزغريته بلاتي، كاين 3 المدن حتى هما ممكن انك تسافر اليوم، ولكن بواحد الشرط، هو الرخصه الاستثنائيه للسفر. هذه الرخصه اللي غتاخذها من عند السلطه. وبزاف ديال الناس كيسولوني السؤال: السلطه شنو المقصود بها؟ يعني على من غنمشيو؟ قبل ما غنجاوبك على الجواب غنقول لك هاد المدن 3 المدن اللي تسافر لهم الا بوثيقه ديال السفر، الوثيقه الاستثنائيه او وثيقه التنقل الاستثنائي. عندنا مدينه طنجه ومراكش والقنيطره، يعني 3 المدن لابد تمشي لهم، خاص تكون عندك هاد الورقه: طنجه ومراكش والقنيطره. الناس اللي غيسولوني كيفاش ممكن اننا نجيبوا هذه الورقه ديال الرخصه الاستثنائيه للتنقل، غتمشي عند رئيس الدائره، هو اللي عنده الحق انه يعطيها الوضع. بالنسبه للمجال الحضري، المجال الحضري كتمشي عند رئيس الدائره. بحال مثلا نعطيكم مثال في مدينه اسفي. في مدينه اسفي عندنا 3 ديال رؤساء الدوائر: رئيس الدائره الاولى اللي كاينه بياضه، ورئيس الدائره الثانيه اللي كاين في المدينه القديمه، ورئيس الدائره الثالثه اللي كاين في الكورس. يعني اسفي مقسم الى 3 دوائر: المنطقه الجنوبيه، المنطقه الوسط، والمنطقه الشماليه. اذا عندنا 3 ديال هذوما اللي عندهم. بالنسبه للجماعات الطلابيه، يعني كما كنقولوا حنا في القرى، يعني هنا على حسب شكون اللي كيحكم في ديك المنطقه. الا كان عندنا غير الباشا، راه الباشا هو اللي كيعطي. كان عندنا يعني رئيس الدائره، راه هو اللي كيعطي. كان عندنا القيد، هو اللي كيعطي. يعني راه على حسب الجماعه. الا كان جماعه كبيره كيكون فيها الباشا، كان الجماعه يعني صغيره كيكون فيها غير كما كنقولوا القياده. المهم هي المعلومه عندكم. فاليوم ممكن اي واحد انه يمشي للمحطه ديال القطارات وانه يركب في التران ويمشي يسافر فما بغى، ولكن 3 المدن اللي خاصو تكون معاه وثيقه. يعني باقي المدن تمشي عادي، ولكن 3 المدن خاص تكون عندك الوثيقه ديال النقل الاستثنائي اللي كتكون من طرف السلطات كما قلت لكم. وطبعا الامر كيتعلق بطنجه، مراكش والقنيطره. وخلي واحد جيم وشي تعليق زوين وتبارطاجي الفيديو، وما تنساش تشترك في القناه وتفعل الجرس باش توصل باي حاجه جديده. والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.